اعطيله البنان، اعطيله البنان. المروكي حيوان. ناري على عقده، ناري على مرض. وراه تيقولوها، تيقول لك ملي كيغيب الاسد كيبانوا القروضه وبنتو الان. هادشي راه ما مشاوش، هادشي راه المنتخب ديالنا ما شاركش، هادشي راه ما كاينينش. ولكن ديك العقدة الابدية واخا حنا ما كاينينش كتبقى. هادشي راه ما كاينينش، هادشي راه المغرب ما شاركش، انسحب، ولكن ديك العقدة بقات. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. ولكن هادشي مزيان، حنا راه ملي كنشوفوا ديك العقدة فيكم كنرتاحوا، كنعرفوا اننا ممرضينكم، كنعرفوا اننا معذبينكم، محنينكم، ما كتقدروش تعيشوا بلا بينا، ضروري تجبدوا المروك. كرة القدم عباد الله، كرة القدم لعبة بعيدة كل البعد عن السياسة. هادشي اللي تنعرفوا حنايا، أن كرة القدم كتبقى كرة القدم. كيجي الفريق ديالهم المغرب تيلعب، ما كاينش اللي كيتسوق ليه. جا المنتخب ديالهم لمدينة مراكش ما حاشاها لهم حتى شي واحد، كيجيو كيلعبوا وتيمشيو. ما كنشوفوش الجماهير ديالنا تيسبوهم ولا تيعايروهم. علاش؟ راه كما قلت لكم صعيب انك تقنع المغربي انه يتعامل بالمثل، ولو تبغي تقول ليه انت هذا الشيء راه ماشي معقول خصنا نتعاملوا بالمثل، ولكن صعيب تقنع المغربي يتعامل بالمثل. ها الجزائر كنستقبلوكم بالدقه المراكشيه، نعم سيدي، وفي احسن البلايص اللي عندنا، نعم سيدي. عيشوا معنا، عيشوا معنا الحياة الجزائر، عايشين. شحال اليوم في la date؟ اليوم سيدي 11/9/2022، يعني وراه ما ضربت وليداتنا. انا سيدي، الناس ديال الجزائر عايشين الحياة في المغرب بالضبط في الجديدة والمان. صحتكم، عيشوا، عيشوا الحياة، عيشوا الحياة. واخا نتوما تضربونا حنا ما نضربوكمش، حنا نعيشوكم الحياة، عيشوا الحياة. واخا نتوما تضربونا حنا ما نضربوكمش، حنا نعيشوكم الحياة. ها كأس أفريقيا 2025 إن شاء الله غيتنظم في المغرب وغيجيو يلعبوا في المغرب. وانا غادي نذكركم اخوتي انه غتشوف المغاربة ما غاديش يتعاملوا بالمثل. علاش؟ لانه صعيب تقنع المغربي المربي المخلق المأصل انه يتعامل المعاملة ديال الكرغولي، راه صعيب، صعيب. واحد مربي والديه رباو فيه الاخلاق، رباو فيه احترام الضيف، راه صعيب تقنعو تقول ليه انت تتعامل بالمثل، او الا جا عندك داك الضيف سبو عايرو، ما تسناهاش من المغربي. ولكن هاد عديمي الضمير، عديمي الاخلاق، هاد الشيء عندهم عادي، عندهم عادي جدا. علاش؟ حيت ترباو هما هكا، هما ترباو هكا. واحد مثلا عنده جينات فرنسية، شنو كتسنى منه؟ اشنو كتسنى منه؟ راه هادشي اللي غتسنى منه بالفعل. المهم اخوتي نخليكم تشوفوا بعض الفيديوهات ديال المغاربة واشنو قالوا على هاد. اي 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 والله حتى الهربه مع هاد الجزائريين، اقسم لكم بالله. سمعوا شنو قالوا عندنا البارح، سبونا في ال terrain في الافتتاح. اسمع اسمع. اعطيلو البلد، اعطيلو البلد، مروكي حيوان. اعطيلو البلد، اعطيلو البلد، مروكي حيوان. المغرب العقدة ديال الجزائر، اقسم لكم بالله. سمعتوا واش قالوا في الفيديو؟ راه حنا ما كنجبدوهمش، راه ساهله حتى حنا نمشيو لل terrain ونبقاو نسبوا فيكم. عطا الجمهور عندنا، حتى حنا الجمهور هبيل، غنبقاو نقول لكم كراغله شدوا الصف على الحليب، راه عطا الله ما نسبوكم، ولكن ماشي ال niveau ديالكم. دابا نتوما مرضتوا من المغرب فاش شاركنا في المونديال وصلنا النصف، مرضناكم. كتنعسوا بكري، كتنعسوا بدموعكم اصاحبي، والمرض المرض، واي ماتش كتنعسوا بكري في كاس العالم. وزيد عليها البارح القجع زاد مرضهم، شهد عليهم الفيفا والرئيس ديال الكاف بانهم عندهم واحد الشعب حمق ونظام حمق. وهذا الشيء هي الخلاصة ديال الفيديو كاملة. والله اخوتي الى هاد الجيران ديالنا الا عيبوا الصراحة، والناس لاعبه كورة خويا، لاعبه كورة باش كملوها وجملوها. عطيو له البنان، عطيو له البنان، المروكي حيوان. واش حنا صاحبي في كاس العالم، كاس العالم قطر، قطر، وغير سير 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 سير، ودخلنا القلب الجماهير من طنجة حتى الميريكان، وانتم باش عطيو له البنان المروكي حيوان. العقل اوه ياهو. وباش كملتوها وجملتوها قبل ما تبداو الافتتاح، نعم سيدي بادينها بالزراوط. لله ودي المختار. جيراني مشاو للصداد يشجعوا المنتخب ديالهم، راح لهم الحديث ما جاوش حافظين، بقاو كيشجعوا بالمغاربه، كيغنيو على المغاربة. المهم ما نلوموكمش، كما كيقول المثل، وكون جيتو كتذكروا الله كما كتذكروا المغرب كون راكم كاملين في الجنه. خوتي المغاربه، بارطاجيو هذا الفيديو بغيتو يوصل بزاف ديال الناس. في حين المنتخب المغربي أبهر العالم بالإنجاز التاريخي اللي بيه دخل التاريخ في كأس العالم قطر اللي وصلنا لل demi-finale، وفي حين أن الشعب المغربي والجمهور المغربي بين على واحد التلاحم وواحد الترابط وواحد التكافؤ وواحد الرقي وواحد التربية وواحد ما نعرف شنو، حير ليا العالم الكروي، وكان اخطر جمهور في التشجيع في البوديومات ديال قطر كاملين. كاينه واحد البلاصة وحده اخرى حيرات دهشرات العالم باخلاقها الرفيعه. دابا انا فهمت كلشي الا السياسة كتدخل في الكره اللي مازال ما فهمتهاش. دابا كيف يعقل انكم تستغلوا واحد التظاهرة كروية باش تحرضوا على افكار خبيثة للحفيد ديال نيلسون مانديلا؟ انا ما فهمتش باش من حق تتشد ميكرو وكتفتتح واحد التظاهرة كروية وكتقول نحرروا الصحراء الغربية ونتقاتلوا باش نحرروا الصحراء الغربية. هذه من جهة، من غير الا بغيتو نهضر لكم على المشاكل اللي وقعوا، علاش المنتخب ما مشاش وهذا، نقدر نعاود لكم ب les détails، ما عنديش مشكل، انا راه متبعو كنتفقس. اللي خلي عليك الجمهور سير سير سير، فحال سمعناها في شي بلاصة. هاد السير كانت في البوديومات ديال قطر وكانت كتقال غير المنتخب المغربي، وكانوا كيقولوا سير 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 تماركي، راه نسيتو تماركي زيدوها، وخلي عليك مروكي حيوان. وهذا دابا الجماهير دابا اشنو كتحاولوا توصلوا للعالم؟ كتشوفوا ريوسكم بريوسكم. دابا المشكلة بهاد التصرفات راه كتشريو صداع غير لريوسكم، حيت من هنا لقدام حتى شي دولة افريقية ما تقدر تصوت على دولة افريقية كتحرض في تظاهرة وافتتاح كروي على تقسيم دولة افريقية واحدة اخرى بحالها. وحتى الصحف اللاتينية فاش نقلوا الاخبار والشوهه اللي درتو كانوا كيقولوا كون غير المغرب كانت مع كوبا وامريكا. وحتى دابا ما كاينش مشكل، الجامعة الملكية راسلت الكاف باش تحملوا المسؤولية ديالهم على هاد الاحداث اللي وقعوا في الافتتاح ديال الشان، زيادة على انهم غيتطرقوا للقضية ديال الاساءة للجماهير المغربية. نتلاقاو في كان ان شاء الله الرحمن الرحيم، فين غادي تعطى الفرصة عاوتاني للمغرب باش تبين على انها بلد متحضر ومربي وعنده سيادة ملكية، والمغرب ملكا وشعبا خط احمر. وهذا الشيء اللي دار من عندكم كيبقى ضدكم في ملف كان 2025. كي غير بالصباع القروده يوليو يديروا العرس. الحمد لله هادو ما جاوش ومدايرين لكم الخلعه، راكم تهضروا عليهم مروكي مروكي مروكي، هم ما جاوش، هادو مازال ما جاوش. بخستوا بينا، اقسم بالله بخستوا بينا. واش من دولة كنت تنتمي لها انتم؟ بغينا نفهموا برك واش من دولة. جزائري حر عنده النيف وعنده الرجلة ويحشم وما يطيحش وما يسبش. انتم واش من دولة تنتميوا لها؟ اعطيلو البنان، اعطيلو البنان. واش دخل هذه في هذه؟ راهم مغاربة مساكن ما جاوش، راهم ما كانش، انتم تحلموا بهم. هذا هو مبينوا المغاربة بلي نضاف وخير منكم. نهضر على هذه الفئة هذه، كحل كيما انايا جزائري اشرف بلادي وما نجيبش السب لبلادي انا. تحيا الجزائر، تحيا المغرب. Floux, on dirait, elle aime bien l'ambiance des stades algériens. Ah oui. الطريقة ديال التشجيع المغربية خنشلوها، يا ربي السلامه. سير سير اللي دوزنا بها المونديال، ها هي ما داز عليها حتى شهر وسرقوها، ورا سمعها العالم كامل من عند المغاربه. يعني باين شكون المبدع وشكون النقال. انا بغيت نسمع مرة مرة غير ديك السير، مرة مرة غير ديك السير بغيت نسمعها، كتعجبني. ملي كنمشي لكازا كنسمع ديك السير، انا بيدي كنبغي نجري، كتعاون اللاعب. Floux, on dirait, elle aime bien l'ambiance des stades algériens. Ah oui. ما تقدروش تجتهدوا وتجيبوا شي حاجة من راسكم. المصيبة هي ان ما عندهمش مصطلح سير في الدارجة ديالهم، هما كيقولوا روح وسير. سير راه فيها وفيها، بصوت المغاربة فاش كتسمعها لا علاقه. دابا غادي يخرجوا يقولوا لينا راه سير سير ديال مرت الركراكي حيت هي جزائريه، وراه حقا الركراكي اللي سرقها منا. وكان لكم المغرب القدوة والنقله، وسير الله وسير سير حتى هي طمعتو فيها. اويلي احقا نسيتو وديروا النيه. دابا واش سير سير حتى هي نمشيو على قبلها اليونسكو باش نسجلوها بسميتنا؟ سير سير سير، المد الأحمر ينبض كأنه قلب رجل واحد. هذا هو الجمهور المغربي، أحد أفضل الجماهير في كأس العالم 2022. تتفق حناجرهم على الأهازيج. سير بمعنى انطلق، انطلق يا حكيمي، انطلق يا زياش، انطلقوا يا أسود الأطلس، أمتعوا وأبدعوا والعيون من الفرحة أدمعوا. جيبوها يا الأولاد، نغمة أخرى يغنيها جمهور المغرب، أي بمعنى أحضروها يا أبناء المغرب، عودوا لنا بالفوز، عودوا بالنصر. شبكة شبكة شبكة، هتاف من قلب الجمهور المغربي يشجع به منتخب بلاده على تسجيل الأهداف في الشباك. فالمنتخب المغربي يدخل المباراة ب12 لاعبا، أولهم جمهور لا يكل ولا يمل، والكتف على الكتف يشد العزم. كل كلمة من تلك الأهازيج تعني دفعة نحو اللقب، تعني خطوة نحو الذهب، تعني روح المغرب.